الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد عباد الله، اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أجرنا الله تعالى من البدع. آمين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد مسلمون كم نوات وتسي الورانا فصاروا نلتا من كلا سنكروا ين تفسير متاب لا بيت ولا على كم أول غامة وكيسون مونتي نينا كو possibilité به نتعالى سالكينيا نينا منو لا يبلونكم الله بشيء من السيد تناله أيديكم ورماحكم يعلم الله من يخاف بالغيب ومن اهتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. قال الوالبي عن ابن عباس قال: يا أيها الذين آمنوا لا يبلونكم الله بشيء من الصيد. أكو قال هو الضعيف من الصيد. أكو مو واني فنالولتي وكون سبولو من بالله فورين وصغيره إغلوه إسنو غيمتا أمانك بايبات يبتلي الله به عباده. ما على تبطا يبتلي نيتا سورة الحج أكو يا لا تهلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا من البيت الحرام يبتغون فضلا من رب فإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم فإذا حللتم فاصطادوا. وبمو يتلا كوا وانيو بحرام يارينه أبي حرام يارينه هيجتمو أساكو كنا لقرات الله تحليلو كلا نافع لينن كو نيكو كو إحرام ولا ممكن تحريم أبوتا من كلمة حرام لما بتكبيرة فولو من كده تكبيرة الإحرام ومن تولا إحرام لمنا إسفن حرام من دعاتيه نيرا إحرام ملكنا إحرام وتولا تمنا نيرا ملكنا أستم من دعاتي ما سولو الحرام يما إمسو دعاتي ما إحرام سو حرام يما كل دعاتي إحرام سو حرام يما سلنا تكبر دعاتي إحرام سو حرام يما فتو سيتي مغول تيمو دعاتي إحرام سو الحرام فمبني إحرام تو سفن الحرام يا ولا غاتولا كو إحرام حرام مسو فنان تو عرب البيون الحريم parce que fenn mu men haram ya take ku tamafuite arabul la fembe to kulle bala donc ihramu fana momenti ko ni abule kanna al fa al haram yani takbiratul ihram fana momenti ni ko nyame ko Allahu akbar abada ko mo haram ya abada do mo haram ya abada min do haram ya abada tamo haram ya anyala kalan abada wol bi haram ya donc wala ka rat wala ko fembe se kula haram ya إحرامه سفرنا حرام يا تبيرة إحرامه سفرنا حرام يا مو نعلم. donc تسلم على وانيو حرام يا هيجي لام ما توا ما هيجي لام ني بهيجو تسلم على كوفيلا جربي نم مدينة abele kuna konkoda ko to ya
batame ndelbe be gennati mame kanalu sandingalu watulu fongolu ni to ndiba kerengalu badolu wol be sena ndabete maka banantu mo nyale maka bi e madina bi amisro tron abun kila la madina misro bi abun kila la madina be kunu madina be voilà awa itu mesiri wala ila iramul bima minangolu fogolu sandigalu tengalu wol be sana kana yi do dabe hayra ke kibe ko silila hali da bulo samuta ala ho be la ulama kala jarabi ni jiwato to wonta kala fo ya tawa voilà ako yabtali الله به عباده في إهرامهم على بال جول جربلا أتلا كتسلا كتوني سكانيا إكزامنتو ني بإهرامتو حتى لو شاءوا لتناولوه بأيديهم كوان أريد يسامتو بلولا يسنا غني منيتو فنهاهم الله أن يقربوه على بوكار كلام غير ده الغني شو على ده وقال مجاهد نيغا ما يقربوه الكنا كلام يقول لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى أني بنقول لا تقربوا الزنا لا أي لا تفعلوه بس نيمي سولو بنين تاكل نيمي سولو سبولا إنت مطلع ولا وقال مجاهد تناله أيديهم يعني صغار السيف وفراخه ولجو تكو wolo ani koni mesengalu ani dingalu si se dinga memba ko abala gengenna ka janaba bayila sabul ko farah bu fennati ati fa mambam ko tangalama ati be ko buna donc anama bay wala mu farah aka ati jawo yo bon si se fanamo bo anyene ngona savol mo ko fara warima hukum alla fungul fanan khalnyel fanan ko le sama soto yani kibarahu na alafu warimahu wajoti abelebele balu ale memkunna wal fanan وفلم بيس سوى نياليه وقال مقاتل بن حيان كو أنزلت هذه الآية في أمرة الحديبية كوين جيتا هيجي تمونتي أمرة مولى إيران بيما حديبية مو فكانت الوحش والطير والصيد تغشاهم في رحالهم وتو يبقولوا كنو يبتالا مكة دي مدينة ما يبتالا حديبية سيلم لا لبغن سنة هاي سنة نروح لا ليكو كيبي فنيولا يعني أتلتا مليمة ألغى إلى جلب لم يروا مثله قط فيما خلا كوين نمان ونيقوني إبتالا فمن ينلا إبتالا فمن وانيلا كوري خسوبة كيما مسوتو ألا تقول نيخي لونيا من غلا في مغالا فنهاهم الله عن قتله على قال كريم فغده وهم محرمون بحق إهرام كنو على قال ولمم لام التعليل أي لأجل ليعلم الله لأجل أن يعلم الله من يخافه بالغيب على كو على سمولو من بسلنايا نه مول جانتفل إذا إكلي وانا غتابو إما أنا سمية بلا يا كه موتي ميا تو إمام ترى نيجا فكوا غافل غاديما كما فعل يعني أنه تعالى يبتليهم بالسيء على بي إلى جل بلا سبول واني تفعلوا يغشاهم في رحالهم ولبي يمرمر إلى بياسي كونو يتمكنون من أخذه بالأيدي والرماح سرا وشهرا إسنو يبلوبا إلى بوغو ينتون ديبا بنيو لول بي ساما سوتو إمان تورو
لتظهر طاعة من يطيع منهم في سره وجاره على كم بطلا لون بلوني لانكرمات كما قال تعالى إن الذين يخشون ربهم بالغيب كم ومن بسلنا على ديبوتو نغمتو لهم مغفرة وأجر كبير غيب من تبغول نجد أكو سرابيين أنين جنوب غفروا سراب بربربا وقوله ها هنا ألا فوجا سلن أي من كنو فمن اهتدى بعد ذلك قال السدي أو السدي وغيره يعني بعد هذا الإعلام والإنذار والتقدم على لا المسلم كولا على لا اللون كولا على لا أفو كولا كو أترغى العلماء الكلام غير أني ولفن الفناننا ka ita malunya koto halunya magam falahu azabun alim kuli men ta tabaga wallahu tusilan ya kan kata bil babu le ay li mukhalafatihi amrullah wa shar'ihi ala la ya'muru masusola ani ala la sariyama thumma qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu fadal ya ayyuhalladhina amanu la taqtulus sayda يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. صدق الله العظيم. أبو ثم قال تعالى ألمنكم يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم وهذا تحريم منه دو بي إغا على الكل جه ولو أن ترمي من قال سي تحريمه كإتاب لله abata fo kan kana magala nalbe horomot khana ri nyama gala khana ga ala abulay koto iba ga mege jifulla ni la sibito sita ego ga fa la beto ni sibito diye e be ge soto ali gol ki kana igot muta sibito limala ala hoke ala komunna amoke interdit kuma folo ahoke la folo fesla lu koto ala baga akanna mutalani men ta kanna mutalallon wala ko la silen ana tana haram ya ja silen ayoyin ako hada tahrimu minhu ta'ala ala natana ni haram ya ka fatan ala li qatl as-sayd wani fa galu fa huma fi hal al-ihram ni ihram bulay mat men atul men bi na ngafala len ko ihram tol la tamunna ihramu أسيني أبدا أمين كلمة حرام تكبيرة الإحرام فنتولى حرام للا وسوف نتولى حرام للا نيكو ساينكو الله أكبر أغفر بي حرام يما من تاند هاتيه دورو كومو من دو تغمو نيالا كلامو ها ولبي أتول حرام يبو إغافور كو تكبيرة الإحرام كو الله أكبر من سوى الله حرام يما ibe fano men bulali kan fana tafi fulu kata hijula e ko fana to wala haram asa telefona se fengal da haram yema ase wanyo haram yema ase musufutu haram yema ase kulli haram yema ase selu nategul haram yema ase kusia man haram yema men tur daati ini musul la ka fo so haram yema anu yul daati yen e wo to lawul musul fana to wala harim ase ke ni abata futu الحرام ياكي كتابي مثلا والله ولا فو المنا تمامه بون وهذا تحريم منه تعالى لقتل السيد في حال الإحرام ونيب الإحرام وتو إيمة مكة بغمفا وكون بغم سطول ونحي أن تعاتيه فيه إكروك هيجو كنا ولا يستثنى من ذلك إلا ما
ثبت في الصحيحين فم ممبوغنا فو من بي نالا حديثو ينكر عن عائشة أم المؤمنين تاتا ناما ممن دي سوتو فالمؤمن بي ما تغلط عائشة أن رسول الله قال كوكيلاكو خمس فواسق يقتلن أو يقتلن في الحل والحرم أكو الربل نافالين فواسق ينجلو تيا دالبو من بي متيا تنالتي يريبت ولا فاسق ولا فاسق جمع فواسق أكو دالفين لولو بيجي أقول فهو دهاتله إبه يجتبا إنده يجتبا الغراب غاغا جانغور زابا بانياري ها خارما خانا ولا سولو الكوكو خارما خانا والهدعة كيكيون والأقرب تلو كونيو كونيو والفأرة أني نينو والكلب الأقور أني كونكولو ها نو أقور كونكولو ده نو فاتو تي أقور ولو نو دولم ما كونكولو وأن ابن عمر راتا ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله كلا كو أبا مكنا أكو فلول بحرام يارين أغيتلو الممدا الغراب والهدعة والأقرب والفأرة والكلب العقور أخرجاه بخاري مسلم بخاري donc mbari ngolu ni be hijoto ime wanike ime makayri tege foni kurata ila hijo bela sena da hayib barfani hiram bikan sa no santa to aman sabla a lol do kempata قال أي نو ساكن حديث كتبوا وفلا لكو هالي بسالوتو نيغا ساجي سالو كنتو أتعافى دونك وتمولو وسنو كلاوت ولا دوتيجي سوفي مو منكو قال لك لا مو منكو ري سالو لا ويا كما فاي كان مولو متا على غاكل انك سيبي كلمه بالا بالا اكو دي غاجا ما فا اكبولو متا parce que bulu fumi mutari ne ba mi bulu bula wallahi jabu dia ta jembe parce que ibe ko corriger même ma arrêter que ben bara ma erreur que ben ta corriger la voilà جزاه الله خيرا المسألة الأولى وعن أبي سعيد عن النبي أنه سئل أما يقتل المحرم فقال الحية إماذا أنا ساعتي أكو الحية ساعة والأقرب أنين كونيو والفويسقة أنين ينجلو ويرمي الغراب ولا يقتله كاسر يعني ني بده كونترادي mais ase boño wonna ase غراب تا خالو ني خانا اسو فاي قال سبحان الله والكلب الأقور أنين ولو والهدعة أنين كيكيوم والسبع العادي أنين wakono jarinte simple nako ko adi même man na dali wala moti rawahu abu daud wala wa man qatalahu iqra wa man qatalahu minkum yitramatu karanko ya gakaranne ako wa man qatalahu minkum mutaammilan فجزاء مثل ما قتل من النعم جان نالو يلبلتا نا ابن عباس نين خوارج لكم فجمه ابن عباس تاتا كيسون سبلا يكوتو كي راجابي تاتا القرآن آية سبلتي من ناتل غالي لكافرية ابن عباس دي إجابي آيو إنا أكو من قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم ayatane ni menga njara men be njara falen koy ni be ihram to iman kan
ira ifara wani fengalu fara bani ga wani fengalu fara ila hijo mantinyane ni ga wani fengalu fara anglais ko sky was not falling ko sama manji ki gaboy ala ga solution di male o solution ni ga ava ani menga kan valeur le ro vanam fa luma beran alla ni ga mina fa ya sa wo fa jo ni ga san ni ga fa ha zan ni ga ni menga mulu e wo jo fa e ga ta fam ani men valeur ga si c'est ngol kamolu des choses comme ça là wal ni so le wol fa donc o le beto to ma valeur te men na wol bu arna buti sanningo ko de tanga wol fosilen ako ito ko inil hukmu illa lillah ko kito be ala bulu ko alibata ala kito ta gadu mo bon ako ko yakum bihi zawa adilin min rijalikum minkum gode ako alaga mogolu bula kira kito la penna men ni sanni ga balere ga kili ase kori mogolu bula la kito la adama ni go toben ko la rija bi wala akoko قال مجاهد بن جبر المراد بالمتعمد هنا القاصد إلى قتل السيد متعمدا مو من يتو كافرا بريم يتو ibe utolo bolo lele uto tatala gochi gosi ha kabo madina ni makatima minanga sebalnya nyugo mo sebalnya asi tari le walu o fa se mo gol fa ni nyugo mo talnya wala gatla se griyas la silo fa tulo bela khata maka hamadina griyas be silo fa tulo bela ni botono riyad ni maka 1000 km abi griyas khagiriyas la bela do de bi fanye ne ko mo mo bi fanye ne village lu wol ma kanta mo lo taw ken bari si bula le do mo ke fanye donc ito meno ulbe ya mar la kira ul lamara meno wala bolo bi bule khagiriyas la be abe ne ara te sajo non ne silo mo auto membe tala auto woro meno be tala auto woro riyad ni makate tema auto tanni fula silo ka ira mi o kilo wulkili muna ay bona fe metta ti yale abi yale bongo petrol silo be bona petrol to bi yale ala ga nemo men kiye abeta ta annabi la ibrahim la duwa fi adwa ta arabu le ngudula bulo ngudo soto adwa ta jibulen karanga la wura karanga technologie me be bulla be su bi ngudul abe su jibu ke ba ko to kan ga duwa ki ala lu sokon hali din barakantango hali din kafiru duwa se jam duwa ga don de mo hotel dunya ko men ga kuru ga jibu alhamdulillah ba ke bala duwa bi ko ke ba ko to ga duwa ni hani haga ni surtout la famille ibe sali wo sali e ko ira duwa surtout la sujuru ko allahumma hab lana من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما سلوا سلسيرو كروفلا voilà ni ala ila luwa muta arani hal ni tata kurunya asesima ana fa asesima al mutaammidu liqat ni ala jifu lu mutabaru la no me filu bar baba ni ma habi wala biko abe ni ala te dunia be e babe contrôle ni tata amerique banque ba ila kitu mo ila politique ba ila be contrôle ni tata France banque ba ila journaliste ba ila kitu mo ba abe be tele ba contrôle allemand wonya angleterre wonya o be ke ba la loi ah yeah hadi logique vous dire quoi ni ato jalo ala ato nyavo baro be arabi jola ijo galla iji gola al mutaammil li qatl as-sayd ma dhikrihi li ihrami fadhaka amru a'zam min an yukaffar akumen itaw khafa la ihram to ko gasiya o mu fenati menga bum kafaruma
وقد بطل إحرامه كل إحرام بلدية على من يتو ولا إحرام بلدية من ما حديث بنتي حديث سهرين وهو قول غريب نعم يكون غريب أنجليكو سترينج ورجوتي في غرابة أما صح ها كنجا أكو الذي عليه الجمهور جماعة ممكو كان أن الآمدة والناسية سواء يالو ngada mta ulama hal ni ritaw imi taw nga ko sabata jigila ko de anim bana ila hijo mantiya mais même ko hijo setiya iko gharib sobente ila hijo metiya jumhur be ben ni ulama ritaw ba ina taba imala ulama abekili fi wujub al jaza alayhi ibe an yughna spala وقال الزهري زهريكو دل الكتاب على الآمدي وجرت السنة على الناس الكتاب كتاب القرآن وكو كوني من غافا التولى تغاني والنودي كوني من ينتا حديث لا تقولتي ومعنى هذا أن القرآن دل على وجوب الجزاء على المتعمد وعلى تأثيمه بقوله جانسيلا نيمن يتو إساسرا إلى هيجو منتيا بريسو ينبوسو ألبتو فامو ألافوكو ليذوق وبال أمره ألاكو جنوبو بكلامنا أكومن تيا أبولبارو لا أهوتو نصب عفى الله أما سلف كو الذي يتفهم من بتنبي ومن عاد على فور كولا مهول ينسلم فينتقم الله منه على ما تاسر له ولما بس إذن تاسر له الغكا وجاءت السنة من أحكام النبي وأحكام أصحابه بوجوب الجزاء في الخطأ سنة أنك لا نسايبول لبارو كوني من برني تو أمي تو إغافة إذا فنبي أسرع له كما دل الكتاب عليه في الحمل يقول القرآن وقع على بوي موكانيا من يتو وأيضا فإن قتل السيد إتلاف والإتلاف مض أظن أبي أنا إلى واني فعل بيقول له ولا قتل gouvernement fango aga ke saison na silen walo yitumo ani sunkaro sita hangi joga bala kar sabu be wajo sa interdi halu guri ha bisa ke subo be ba wala subo be benon atibla wol wa ko wol to nim fana yirinte fuinte jinte bari se ito ala gala bi wala nyam bala be ba ibije be wulol ko no voilà donc wolu tumo belam hiji tumo ken ni kurata iram balalim voilà abu amma idha lam yakun as-sayd مثليا فهذه كما يبنى أنا مسينو وجاء السنة والأحكام متوفو ولا أكو فإن قتل السيد إتلاف كوا واني فما فغا كوا واني فما فغا تنيارو لم إذا فما فغا واني تنتا دوم لها ما تنيارو لم والإتلاف مضمون في الأمر وفي النسيان يتعطى بغولا جاردين دزاين خالا فما تنيا إذا توبة مي توبة خيرات سرا أجنا أميزيري ولما لكن المتأمل معثوم والمخطئ غير ملوم من ميتو جنوبون توما والمن ميتو جنوب باما رانسوم فرنبام سرالو وفي قوله فجزاء مثل ما قتل من النعم
دليل لوجوب الجزاء من مثل ما قتله المحرم كو مدللتي كوني غفم من فغيبو نيون لوما فنو دي أسرات إذا كان له مثل من الحيوان الإنسي كما حكم به الصحابة في المثل كنا خاطرة ذلك فندلل من فإنهم حكموا في النعامة ببدنة ما يوم دوما تكون بدنة وانت مثلتي نيغا سكونتو فغا إيغا نيوغو مودي أجوغوتي بل سكونتو دول بيجي إيغا بموغوتي يا سكونتو كون غروب بيتنا غبو يا اوتريس no dendo mo feño ngam autriche ni kampalo kaja sama simfulula yiko mo wa fi baqaratil wahshi bi baqara niga ben fonya wala ko ni sufa ibe luma ni so la joti wa fi al-ghazal bi ans niga mina fa sawo wa no ba وأما إذا لم يكن السيد مثليا فغالي كما ابن عباس فيه بثمنه نين فمن يغمي ستلوما سندينو أنا وانت لوما no سندينو البدر سندين كلو تال بدر منين فمن يغمي ستلوما ولكن بيرال كو سيجير موتا بني هذا فمن فا أني وانت لوما كيرو سونغودي يحمل إلى مكة إذا صنعوا زمرتاتها مكة إلى الله البتومة وقوله تعالى يحكم به ذوى عدل منكم يعني أنه يحكم بالجزاء في المثل أو بالقيمة في غير المثل عدلان من المسلمين مؤمن ولو البلاد من لاترين لا ولو بكيتو لا ألتو كم ابن عباس فنيامين قال لك مول بولا كيتو لالا نينتو فمن فاليرنتي على مريغو تيما على كيتو لالا على مول تيما دونك اتلا خوارجلو على غافا منيامه ونيانتي ولا اتلا القران اما غيبو تدي روى ابن جرير عن ابي جرير البجلي قال اصبت ظبيا وانا محرم كنا minanga la muzabu minanga konga minanga muta فذكرت ذلك لأمراء ناتنافو فاروقيا فقال أكو ائت رجلين غينجا أسنوا فلا الوان آيو بابلو أسنوا فلا كوينجا أغمفو يحكم به ذوى عدل من رجالكم أكو كوينتي برجلين من إخوانك إباري ورطو فليحكما عليك يا كيتيما فأتيت عبد الرحمن وسعدا فحكما علي بتيس أعفر إن أتنا مباري ورسلين عبد الرحمن من سعد كان أتنا ولتي ولنا تافا ينكار باكو تمكو تيس البتاجة يبين نمكو عمر كان وقافا عند الآية الآية أنا لا كيف تنيا ني آية ناتال أكلوا بتاعته أتلم منصوتي خليفة تقول أنا تبتين آية لدي أنا كيتو بلوني القرآن وكنا أما كيتاما أما فلاني والكيتاما بس آية لبنتاولا وروى ابن جرير عن طارق قال أوتا أربد ذبيا فقتله ينفنن بتعملا أتاتا غشي منالا أفا وهو محرم أبي إحرامته فأتى عمر ليحكم عليه على عمر الكتاب فقال له عمر كو احكم معي كاوا با مو ودن دافع إفنا مسلم ولتي مفلو غادي نكيتولا على كو يحكم به لو عدلين كمال فحكما به زديا قد جمع الماء والشجر أنا تنا كتاما
jadi la ngambe jadi fungo saho men batasi est ba la jadi ni mayina anas ani jadi anas ni jadi kemo bata nyakimma bari bani saho la kan kilim ibadame wala thumma qala umar sini inshallah zanati yahkum bihi zawa adlim minkum akoko umar natana yin ayu karam mammo so to bari fulola mu itelin tabata ke zawa adlim minkum min almu'minina mu'minul to wa qawluhu ta'ala hadiyan baligh al-kaaba ala la fu hadiyan baligh al-kaaba ay wasilan ila al-kaaba donc ni atata ke siloto albina ala gadaw hadiyu lasi makkah la kidi wal murad wusuluhu ila al-haram bi an yuzbah hunak ite be madina ni makkah tema ihram bima itada ke inta fala non de ala fala fu makkah kaaba dafe wa yufarriqu lahmuhu ala masakin al-haram asbuga tara makkah miskinul ti wa hadha amru muttafaqun alayhi agukule minti benketa memma fi hadhihi surati in kenya ma wa qawluhu ta'ala surati de sura sot sura sura kenya la ton sura ou bien photo voilà wa qawluhu aw kaffaratu ta'am masakin aw adl dhalika siyaman ni man wona so dosile iga miskino lu dañini jang ama préciser doto akoko miskino tan l'Allemagne na kwali ou bien ki masiti bar jang ama préciser mais hadiso sena do mu kalota yo mais jang ama foy no ni koko masaki ita masakin ni rabo sabake ibata pluriel surtout aw adhalika siyam falan ama fo men yohom eni koko siyam saum siyam akena yamunya musabakela voilà ay idha lam yajid al-muhrim مثل ما قتل من النعم أو لم يكن السيد المقتول من ذوات الأمثال وتو إمام فنسطو إبه من فعلا فمن فاتو نيوكم فمنتي ألا بولا بارا فنال تو ko jansilen itaka kay khasum ubera mogol tayini wa qala ali ibn abi talha hadiyan baligh al-kaaba aw kaffarat ta'am miskin aw adlan kasiyam aba fasalla ko fa idha qatala al-muhrim shay'an min as-sayd kama alayhi fi naga fem parato isama kitala fa in qatala dhabiyan aw nahwi fa alayhi sha tuzbah bi makkah ناغا من فغا أسفساغو فغا مكة فإن لم يجد نعمل سلسلة إما فلنكو حديث بسناتي فإطعام 6 مساكين أسي مسكينة وورو دانيني فإن لم يجد فصيام 3 أيام أسي نعمل ستاسيتي سباسو يالا نغافل لنكو بلوريال توناتا أبي لام تسبا منكو سباسي وساكي فإن قتل أي لن أو نحوه فعليه بقرة نيتاتا ولا كون يسوفا بارو بي ولمس فونغول بيما لما يسو بيما فإن لم يجد أطعم 20 مسكينا واو مين يسوسون كنتي بولو إلى 20 مسكينا مغان دايني فإن لم يجد صام 20 يوما نامو ستاكل مغاز أرينا بروبلم بجمعنا يغاتا بنتو ngola gata minto no yani hakilo la bara donc telu meso mo hanga hadiso ke maje voilà ala ko motili ne lu se ya ko mi zawa adlem yo me jonga hadiso filla est ce que sahibul tum ala jabiziz la mutu hakilo ko hada ngoro ko jonga fo ali ibn abi talha صحابي له donc صام 20 يوما وإن قتل نعامة أو حمارة وحش أو نحوه فعليه بدنة نامرة إجرين نقول مما يأكل به ذوات عدل يجي الاجتهاد ولا له لك
yala la wuleka donc koni ga falo fa wula kono falo mar wash ha ko ga nyomo fa ajoti min al ibli fa in lam yajid at'ama 30 miskina ibellatu ha konde kel billa ngo konde ke billa konde luben silbetia dabu billa wala ko 30 miskina bi saba fa in lam yajid sama 30 yawman ko be tilbina tilbi saba gosu karkile rawahu ibn abi hatim wa ibn jarir wa zada atam muddu yashbi'uhum ira muddu nya kilingati ben sifa obi muddu nya kilingo bulu nya faani nani wala mu kilo sabati kilo saba bulu faten kili fula sabanani kilo saba muti na mudo infana be sumanna wala kilo saba mo ni ila familia ni fula be bulu nani la be bobi ma ita imusota ilim fulu ita alaika nyon ka munya mo mal kilo saba mo mal kilo saba alesa kilo wangu la bini na rapatu wala saba ibeko ko kilo saba Saudia ba saboda Egypt ba abeko ko kilo saba lagine ko kilo fulani tala mais Saudia ba no te bintolo ganya yi Saudia ba fongo ba abeko no bi wala kila bangalo ni pa nani kigana mondo yo me ba kin fenne ira ina fa nani ko kilo saba silan ko saw kilo mut أقول ليذوق وبال أمره أي أوجبنا عليهم الكفارة ليذوق عقوبة فعله هنا نكفارو بناتي كان إلى بارو تونجيا سراء وسطو بس على الوعي بكل موضوع من يتو حديث ولا ناتا على تونجيا بارو تعالى كاني ينهار الذي ارتكب فيه المخالفة أو الذي ارتكب فيه المخالفة فيلاسون منك وسرالا عفى الله أما سلف أي في زمان الجاهلية يترانسنا جاهلية تموت منتو فاروك على نيتو بس جاهلية تموت سيجي يترانسي يعني مسكينة بنالا يبقى نترانسي إيرام لا غيجي يسكول بما تنغنو ولا مسلمين أنا تغالي سبكي لمن أحسن في الإسلام واتبع شرع الله على بدين الله جمع مؤمننا ala kuma kala batu khala baro nyinya aman sagi jahiliya tumo baro ma walam yartakib al masi aman tinyarke summa qala wa man ada akubari jahiliya kola alinna al haramo in kola dimen padan sagi tamasila fayantakumullahu minhu ala bi isbi wala atasra lawlama ay wa man fa'ala dhalika ba'da tarimi fi al islam wa bulugh al hukm al shar'i ilayhi ni haram kola kito sitima جاهليان تيلا كو بناتيبه وتقول فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام جووجا ني على بسرين ولا بين العزيز ده عزيز بمعنى القوة القوي المتين ولا على تومنتون عزيز ولا سريع بودلال ولا سمبلا بارالال غفور الرحيم صلى الله قال ابن جريج قلت لعطاء عفى الله عما سلف قال أما كان في الجاهلية نعم عفى الله عما سلف تمن ترى بكرة جاهليته قال قلت ومن آد فينتقم الله منه قال ومن آد في الإسلام فينتقم الله منه وعليه مع ذلك الكفارة على سي تاسرا كيلا ومن كولا فنا أسي كفارة لك تاسرا ومنتي إن يروه بدنيول قال قلت فهل في العود من حد تعلمه تاسرا وسلم يا لا حد بيغا ملو قال لا أقول قال قلت كونغا فترى حقا على الإمام أن يعاقبه يا لا اسكي دروا بإمام بلو كارا بينيشون دولاك
قال لا أكون هو ذنب أذنبه فيما بينه وبين الله عز وجل. أكو كلا غمن فو أني على غمن فو بنالتين تمولما يغيلاك ما يجانسي كتالي بنالتين تمولك يغيلاك على غمن فو يلبو غابا أو يلبو غفر ولكن يقتدي أسي كن كاروكي. روى ابن جرير وقيل معناه فينتقم الله منه بالكفارة. كو ينفان كو قال لا انتقام فهم كفارة أبي رنسو من سرالا. قاله سعيد بن جبير وعطاء. ثم الجمهور من السلف والخلف على أنه متى قتل المهرم السيد وجب الجزاء ولا فرق بين الأولى والثالثة وإن تكرر ما تكرر سواء القتل في ذلك والأمر نير أغيديا إغافة هم كنيا تان إبه فنغو كلين لديلا نو نيغا أفغا إغا سرا إمان أفغا إمان باسرا الله إمان أفغا إبا سرا الله هذا بيتنا يامنا. وقال ابن جرير في قوله أن نقوم به نمنك. وقال عزيز والله عزيز ذو انتقام يقول الذكر والله منيع في سلطانه. عزيز كتو منيع في سلطانه نعم عز عليه فعل هذا ينقل أتا معاك دونك أبدا يكو على لا عزيزو فم قول على موتي قالوين تنيارو تيم لا يقهره قاهر ولا يمنعه من الانتقام ممن انتقم منه. مو منو كنت لسمبوغبو على بمغودو بلغنا أكمان ديالا منو ولا من عقوبة من أراد عقوبتي أن يالا من فلان يغن كتلا كويغا على كمان دياكا كارو كمنو ولا مانيو مو منو على فتموما لأن الخلق خلقه أسيد ذلك من بينا بالدنيا كله على ذلك ولونه ولا أمره يأمر فنم على الأمروت له العزة والمنعة أترى سمبو باتر لا بمبران كمانديارو باتر. وقوله ذو انتقام يعني أنه ذو مؤاقبة لمن أساه على معصيته إياه. انتقام كنو منتي أترى سمبو يأنكتا من مسوسو إن شاء الله مدن النبي سنين من ألف ونسيس آية بتتا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت واصرف عنا شر ما قليت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عليك ولا يذل من واليت تبارك وتعالى. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.